السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سياح وطرب داخل 100 عقبة. في الأول هنقول ألف سلامة ونتمنى إنه يرجع بالسلامة كابتن حمزة المسلوسي مدافع نادي الزمالك. احنا ما نتمناش الشر لأي حد، وألف ألف مليون سلامة وإن شاء الله ترجع أحسن من الأول. بس تعالى نحكي الحكاية من أولها. الحكاية بتقول إيه؟ الحكاية بتقول إن إحنا في الصيف جبنا أشرف داري، جبنا يحيى عطية الله، جبنا يوسف أيمن، وجبنا عمر الساعي. يحيى عطية الله ان شاء الله يرجع بخير مع شهر تاني. اشرف داري اصابته مزمنه، لازم نعمل له DNA ونعرف الموضوع فيه ايه. لازم كشف اللي بدأ بيه كولر اول ما جه للعيبه، DNA لازم تعرف ايه المشكله عنده عشان خاطر تعرف تحلها. يوسف ايمن للاسف رجع للدحيل تاني. وعندنا عمر الساعي بنكارج بيه في خط الوسط، مع اني انا مختلف تماما في موضوع عمر الساعي. عمر الساعي افضل بكتير قوي من لعيبه تاني بتلعب على حسابه. يعني اكرم توفيق عليه تحفظ جامد على ادائه بعد ما مضى في قطر. طب ماشي، جبنا اللعيبه، دخلنا الموسم، خسرنا السوبر، مش مشكله، بطوله. طلعنا من الانتر كونتيننتال على يد باتشوكا ضربات جزاء بسبب ضعف الاداء، بسبب عندنا مشكله في تنفيذ ضربات الجزاء. كان عندنا كهرباء، ربنا يوفقه ان شاء الله في الدوري الليبي. وكان عندنا عمر كمال برضو ضيع. طب ماشي خلاص. اورلاندو خسرنا تتالي الهزايم، وده مش عندنا. احنا عندنا بنقع ماتش بنقوم تاني ماتش على طول، على طول. طبعا هجوم فظيع على الإدارة، على الخطيب. وبعد هجوم الخطيب بدأت الصفقات في الميركاتو متأخر. بدأنا العش جاي، العش مش جاي. مجلس إدارة زيد واحد من الناس اللي قالت إن العش مش جاي على لسان سيف زاهر، ويطلع الأهلي يرد بقوة ويجيب العش ينزل يلعب الماتش. طب يسكت؟ لا، يجيب جرادا شار بقى. ده قصة صياح وطرب، مش في 100 عقبة بس، 100 عقبة وبيراميدز وبني سويف والدنيا ايه، لدرجة ان الفيفا نفسه طلع قرار قال لك لازم تأيد الكترونيا اللي هو MTS. خلصنا من جرادا شار، جبنا احمد رضا الزمالك بيفكر فيه، الاهلي عايزه، الاهلي بيأمن مستقبله، رحنا جبنا احمد رضا. طب خلصنا من احمد رضا، جبنا بقى صفقة القرن. بن قلبي عمل قلبان وفجوة زمنية بينه وبين إدارة الزمالك بطريقة فظيعة. يعني أنا أول مرة أشوف صفقة تخلي جمهور نادي يقول لمجلس إدارة النادي ارحل، برغم الشيلة اللي شالها صعبة، وكلنا عارفين ان الزمالك موقوف بدل مرة مليون مرة. كلنا عارفين ان الزمالك كان عليه فلوس، وممدوح عباس شايل، وحسين لبيب بيشحت من هنا ويشحت من هنا ويشحت من هنا، وموضوع صعب على الزمالك. رغم كده ارحل. عامة انا جاي اعلن بن قلبي 2.5 سنة، وبدل ما كنتوا عايزينه وبتلموا له جمعيه، هو تنازل عن مستحقاته عشان خاطر يجي الاهلي. ده الفرق بين الاهلي والزمالك. السلام عليكم.